ضربت راسي. مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، احبكم. انتو ربي يسكر يا جماعه. اليوم الفيديو بصراحه في عنا هيك حجر وما حجر والامور هي. اليوم الفيديو رح نخليكم معنا ليوم كامل، ثانية وحدة بس. ربي يسعدكم. ربي يسعدكم يا جماعة، اليوم رح ناخذكم معنا يوم كامل بالحظر. طبعا يا جماعة كثير عالم بالحظر هذا. لا اوكي بدنا نرجع نجي نقول لكم كثير عالم حظر وما حظر. اوكي عامل طبيعي. بس هذا الحظر يا جماعة 18 يوم يعني شيء بخنق، حلو؟ بس نحن يا جماعة الحمد لله رب العالمين رح نورجيكم شلون بنقضي يومنا بالحظر. يعني حياة طبيعية يا جماعة. طبعا يا جماعة الحمد لله كل شيء بدنا اياه بنساويه وبنطلع وبندخل براحتنا. طبعا يا جماعه دبرنا امورنا يعني نحن وحبينا نطلع يعني مشاوير نطلع مشاوير ونظبط امورنا وكل شيء يا جماعه. يعني ما في ولا حاجز بوقفنا، حتشوف الله في عين. الحمد لله رب العالمين. هلا رح نورجيكم يا جماعه، رح ناخذكم معنا لكذا مشوار. طلعوا شوفوا اليوم لوين رح نروح، خليكم معنا اسمعوا. اول شيء رح نظبط حالنا هلا دقيقه ونرجع لكم. تمام. او لا تمام اوكي. اول شيء رح ننزل على السياره، يا نروح نساوي لنا فتله، نشغل اغاني، نتسلى شوي كلياتنا مع بعضنا. هيك ناخذكم هيك اللفه في اسطنبول 100%. بعدها بنحمل حالنا ولما بنروح على النادي، بدنا نروح على النادي نتدرب بالنادي شوي. طبعا الحظر هو حظر كله حظر تمام، بس نحن النادي ايه الحمد لله رب العالمين. رح نطلع على النادي، بعد ما نخلص من النادي رح نرجع رح ننزل على بعد ما نخلص من النادي نطلع على البحر. رح نطلع على البحر، رح نروح نسبح شوي بالبحر. مباشرة بعد البحر رح نطلع حمام السوق، ومن حمام السوق بنرجع بجوز نعزم الشباب عشان نلابس كمبير، نطلع على المطعم نلابس كمبير كذا. المهم يا جماعه ربي يسعدكم، خليكم معنا نهايه الفيديو. بهذا الفيديو رح تشوفوا شغلات كثير حلوه، احبكم كثير، خليكم متحمسين ويلا نبلش. يلا بسم الله. طبعا يا جماعه ربي يسعدكم، هلا رايحين على السياره اذا الله يسر. رح نطلع على السياره هلا يا جماعه. طبعا يا جماعه رح نطلع نسوي لكم فتله هيك في اسطنبول، صاروا اسطنبول هيك بتجنن. شوفوا يا جماعه حلو؟ رح نطلع نسوي هيك فتله، بس طلعوا يا جماعه شوفوا ترى صحيح في حظر، بس في شغله حمودي انت ركاب يلا صحيح في حظر، بس طلعوا الشوارع مليانه تماما، يعني تحسوا ما في حظر. خلاص لما شغل السياره يستعدينا. حلو خلينا نطلع معهم مشان يا جماعه ما دقيقه بس اثبت الكاميرا واجي اطلع معك. ربي يسعدكم يا جماعه، حاليا هلا طلعنا بسم الله الرحمن الرحيم. حاليا هلا بس طلعنا بالسياره، هلا رح نطلع على النادي اذا الله يسر. بسم الله روح. هي شغلنا كمان اغاني. الله نزل شباك. اوه سعد الله روح. وسند ظهري الدنيا مالي غيرك. حاول هذاك ابو احمد. ابو احمد ايوه ما فهمت عليك كيف. ابن امي وسند ظهري بالدنيا مالي غيرك. غالي واغلى من عمري اني ما انكر خيرك. اخويا حزام الاصلي انت لوحدك توصل لي. من بعد ابويا الغالي انت عقيد الموصل لي. انت كبير وتبقى كبير وانا اخوك الصغير. ربي يسعدكم يا جماعه. طبعا حاليا هلا وصلنا، بس اخوي محمد عم يصفي السياره. حمود دير بالك في قطه متابسه. اوكي طبعا شوفوا القطه يا جماعه ما احلاها بالشارع. حلو اوكي رفع فين الايد بينزل. هلا وصلنا تقريبا على النادي، بس عنا مشوة تقريبا شي 50 متر ونوصل على النادي. رح نطلع لهنيك. حمود جاهز؟ جاهز. يلا بسم الله الرحمن الرحيم نطلع لهنيك. ربي يسعدكم يا جماعه، هلا وصلنا على النادي. طبعا المدرب مو هو الكوتش، يعني نحن يا جماعه بحياتنا ما تدربنا عند حدا، بس الفكره انه المدرب يعني بناخذ نعطي معه بنحكي احيانا بنسلك، ما هو هون. فهلا رح نتدرب نبلش تدريب. بسم الله الرحمن الرحيم. السياره مبينه، السياره صفينا برا ما بعرف شايفينها. هاي السيارة قدام النادي يمكن يكون شايفين شوي الاضاءه عاليه، بس المهم هاي السياره صفيناها هون ودخلنا لجوا هذا النادي. المهم
رح نتدرب وبعدها رح نطلع على البحر. يلا بإذن الله بالبحر هيك في اجواء حلوه. اجواء حلوه. بعدها رح نطلع حمام السوق. اوكي بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا كريم يا كريم يا رب. يلا افتح لك درب. روح. طبعا يا جماعه صرنا نتدرب تقريبا شي ساعه ونص بس سرعنا لكم التدريب. تماما. اوكي حمودي ايه خلينا نطلع على البحر. يلا ما بقى نلحق. رح نطلع نصبح لنا شوي بعد ما نطلع قبل ما حمام السوق. يقضي. يعني انت صايمين. عندنا كثير شغل. يلا ربي يسعدكم يا جماعه. واحد بعد التدريب بتعب وده بشغل مكيفات طبيعي. ما راح نحسن نحكي كثير بالسياره بس راح الجو خلص. بس شو الصوت؟ صوت مكيف. ما طالع هيك صوت على فكره. لو طالع هيك صوت كان ما حدا شغله. اخ حلو. طلع منظر البحر. اوف يا جماعه تقريبا وصلنا على البحر. ما بعرف ما حكينا معكم ولا كلمه من اول ما طلعنا ما شاء الله. بس تقريبا وصلنا على البحر. بس طلعوا المنظر. شوفوا المنظر. بدي نروح على فكرة. راح اصور لكم هلا لقطه. شوفوا شلون المنظر. فرجوا يا جماعه المنظر الخلاب. الواحد بيكون عطشان. هلا مثل هلا نحن كثير عطشانين كثير تعبنا بعد التدريب. هلا تشكي وحده بالبحر خالص نشرب شوي. لا عفوا يعني انه واحد مو باي بيردة وهيك. اوكي يا جماعه رح ننزل ونظبط امورنا باذن الله. يلا صف السياره انت. في ارضه. بأرضها؟ بأرضها. عادي ما في شيء. ما صاير في. اليوم حظر ما في حدا. حزن. طبعا ربي يسعدكم. حاليا هلا وصلنا على البحر مثل ما انتم شايفين. ما بعرف مبين عليكم. ما هو مبين. بين كونه قاعد على الشط. هذا اخوي محمد بيرك على الشط. اوكي اوكي هذا اجري. كل شيء شفته منه بس ما شفته منه راسه. هذا قاعد على راسه. الشط. اوكي هذا اخوي محمد. في تشكي يا رز. هاي جارنا الله يفضحك يا حمود. لا الاحلى من لا احلى من هيك. طبعا هون في عنده كافيه جارنا على البحر. فالمهم الاحلى من هيك انه اخوي محمد طالع بالجراب. عرفتوا علي؟ حمود نزل بدك تسبح لي يلا. يلا والله انا بدي تشجيع اول مي مالحه. تعال سوق انا بسبح. تعال سوق انا بسبح. بدي تشيك على راسك يلا رامي. ها. يلا ايه بشكلك رابع. يلا بس انا مشان ما هيك هاد بالدنيا. يلا واحد. إيه، تشيك تشيك. يلا خذها جكي. يلا تشيك. 1 2 3. ضربت راسي عن جد. والله رجيت الارض من تحتي. والله رجيت الارض من تحتي. رجيت الارض من تحتي بربي. ما حسيت الا البلكون عفوا البحر رج كله. والله راسي شيء. ضربت راسي عن جد. حمار انت. حمار انت بتنزل على راسك يعني. هذا البحر مو غميق. يا انا ايش بعرفني وانا اولته. عن جد ضربة ظالمة. عن جد ضربة ظالمة. والله ما دخت. تنزل اسبح حاجتي. روح. ابو حميد. عمود لا تغمق كثير. لا تغمق كثير. روح بوز. مود البحر على الطوب بلش يجي لعندي. بعرف بوز. ما شاء الله عليك يا كثير. خلص حمودي خلص. انا بقى اتحوج.
انا برايي حاول خلينا نطلع حمام السوق. بس ضروري ماشي والله لاني ضبينا السيارة، عفوا لاني صفينا فضي بين قريبة حمام السوق. ليه؟ قالوا شو بس ورجيني دقيقة. قالوا شعر هاد لما واحد بيقول شعر جري وايد طلع. ربي يسكر يا جماعة خلاص جينا على حمام السوق. اخر مرحلة بس يا جماعة طحوة جسمنا بالبحر والله العظيم. طلعوا شلون اخوي محمد ايديه من هون وهيك كذا. انا تحت ايدي من هون في لاني بحص بحث طلعت فيه. حمودي برو في قنديل بحر كمان هجم عليه قنديل بحر. ايه برو قبل هيك قبل ما نطفي الكاميرا هجم عليه قنديل بحر. ولا اسمه برو لا قنديل بحر هذا السلطعون. ايه يا حمودي يلا سلطعون بقي تكيس ترى كيسر. انا كيسر انا بكيسر. لا انت كيسر انت بتيسني ايه بتيسني انت بتيسني انت بتاعي. على فكرة انت يا مامي راحت الكاميرا. يلا يا شباب. وين اعطيني كيس اللي بالتحريك. مدعوم. هذا شامبو. هاك يلا ها. بسم كريم. بس نشوف يلا شوي يا حجرة. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هيك بقولوا الاتراك انهم حمام السوق، عرفتوا علي؟ شوي حبيت ما شاء الله حبيت الدنيا كلها عظيم ما شاء الله. بس يا مرضي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يلا بس اتحمل يلا شغلتي انا شغلتي حمام بس طبش هيك طبش مثل ايه ما ورجيني وكذا. يلا انت خروج يلا خروج ما اعرف شو بتساوي. يلا خروج هي حركة حلوة بتضحك بس نمشي قوي طب طبش. ايوه يلا لا شوف يلا ايوه يلا حمام السوق يلا طبش ايوه طبش لا نسيت الليفه بايدي الثانيه. والله ضربتها نسيت الليفه بايدي الثانيه. عمودي الليفه بايدي ايدي ابوي والمصحف على الطيبين كده. يلا خلص فصل لي بطلب فصل لي. ولا ايدك بس يلا تعودوا فرقتوا يلا سيبني ها. ايه سيبني شيال المقصد معلم. يا حشر يلا انا كنت طب شوفوا ناجح نجاحه غامض بنجاحه هاد كم واحد ضاغط عنده طريقة مو بالموسيقى نجاحه فعلي هي الحقيقة.